السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم في قناتكم مدرسة النجاح. اليوم إن شاء الله غنبداو الخدمة في هذا الكتاب هذا Univers بلس مات تخوازيام اني كوليج، يعني التاسعة. إلا توصلت بهذا الكتاب هذا إن شاء الله غنبداو بالدرس الأول اللي هو le calcul numérique, identifier, remarquable et puissance. Alors نبداو بهذا الجدول. اسمحوا لي كنتو كتسمعوا الصداع غير الاشغال في البيت. alors نبداو ان شاء الله يعني بهذا alors je lis la question. Pour chaque question indique la ou bien les réponses exactes. يعني هنا عطاونا في الجدول يعني مجموعه ديال لي كيسيون وحنا غنختاروا لي ريبونس واش ا ولا بي ولا سي. هنا لي كيسيون، هنا الاسئله وهنا الاجوبه. غنختاروا ربما يعني السؤال واحد يكون عنده دو ريبونس كوريكت، يعني جوج الاجوبه صحيحه، يقدر يكون غير جواب واحد. هادو بالنسبه لي كيسيون كاين من 1 حتى 9. بالنسبه للاختيارات ا ولا بي ولا سي. الوغ بلا ما نطول عليكم نبداو يعني بلا فالور او لا كيسيون الاولى. لا فالور دو l'expression 5 plus 8 pour x égale 3i. قال لك واش قيمه هاد x زائد 8 لاجل x كتساوي 3 كتساوي 15 23 ناقص 17. حنا غنخدمو نشوفو x غنعوضوه ب 3، اذا غنديرو 5 مضروبه في 3 زائد 8 غتعطينا 15 زائد 8 اللي كتساوي 23. اذا الجواب الصحيح هو هذا 23. pour la deuxième question كيقول l'expression réduite de جوج 4 ناقص 3 زائد 9 اي. قال لك هذه الكتابه المختزله ديال هاد الكتابه هذه واش 13 ناقص 3 ولا 10 ولا 13 أس 2 ناقص 3. حنا دائما غنخدموا باش نشوف هذا بور لا كيسيون 1 هذا بور لا كيسيون 2. 4a moins 3 plus 9a. هنايا عندنا المجاهيل، عندنا 4a و 9a هي 13a ناقص 3. اذا الجواب الصحيح هنا شنو هو؟ هو هذا 13a ناقص 3. هذا pour la question 2. pour la question 3 l'expression réduite de x plus 3 moins parenthèse 4x ناقص 9 هي. قال لك واش تعبير يعني المختزل ديال هذه الكتابه هذه او المبسطه الكتابه المبسطه ديال هذا واش هي 3x ناقص 6 ناقص 3x ناقص 6 ولا ناقص 5x زائد 12 ولا ناقص 3x زائد 12. نخدمو نشوف. عندنا x زائد 3 عندنا ناقص وقوس 4x ناقص 9. دائما الا عندكم القوس مسبوق باشاره سالبه الاشارات اللي داخل القوس كيتبدلوا، كانوا ناقص كيوليو زائد، كانوا زائد كيوليو ناقص. هنا عندنا زائد 4 تولي ناقص 4x، هنا كانت ناقص غتولي زائد 9. غنجمع المجاهيل بوحدهم والمعالم بوحدهم. المجاهيل هما اللي فيهم لي زيكس، يعني x ناقص 4x تعطيني هي ناقص 3x. هنا 3 زائد 9 هي زائد 12. ناقص 3x زائد 12 هي هذه. هذا هو الجواب الصحيح. كنزب شويه باش ما نطولش لا فيديو حيت هاد لاباج سات فيها الخدمه. الوغ وصلنا لا كيسيون 4 السؤال 4. l'expression développée et réduite du produit 5 facteur de y plus 9 هو. قال لك واش الكتابه المنشوره والمبسطه ديال 5 عامل y زائد 9 هي هذه ولا هذه ولا هذه.
الوغ انا غنشر ونشوف شنو غتعطينا. عندنا 5 عامل لإكغيك زائد 9 هي 5 مضروبة في إكغيك غتعطيني 5 إكغيك زائد 5 مضروبة في 9 45. إذن 5 إكغيك زائد 45. نشوفو هاد الاختيار فين كاين، هو هذا 5 إكغيك زائد 45. نمرو للسؤال 5. L'expression développée et réduite du produit x ناقص 9 عامل لإكس زائد 8. واش هذا ولا هذا ولا هذا؟ دائما الخدمة هي الأولى هي اللي كتبين. دونك غنديرو لا كيسيون 5 إكس ناقص 9 عامل لإكس زائد 8. كنظن هاد الدرس تكون فتوه، ولكن انا عاد توصلت بالكتب بهذا الكتاب هذا ديال 9. دونك انا غندير اكس مضروبه في اكس تعطيني اكس اس 2 زائد اكس في 8 تعطيني 8 اكس ناقص 9 مضروبه في اكس ناقص 9 اكس. 9 في 8 هي ناقص 72. الوغ هنايا غنحاول نبسط. اكس اس 2 غتبقى عندنا 8 اكس ناقص 2 اكس هي ناقص اكس ناقص 72. غنشوفوا هذا الجواب في اين خانه كاين. اكس اس 2 ناقص اكس ناقص 72 هو هذا. هانتوما اكس اس 2 ناقص اكس ناقص 72. الوغ بالنسبه لهذا النشر التعميل راه مشروح باللغه العربيه كاين في القناه، تقدروا ترجعوا له وتفهموا الدرس مزيان ويجيكم هادشي ساهل. حيت بالنسبه لمسار دولي راه اللي مبدلين هما الكلمات كانوا بالعربيه ولا بالفرنسيه، اما بالنسبه للمحتوى راه كيبقى هو نفسه. بالنسبه لا كيسيون 6 عندنا 6x + 2 moins 3x - 9 فاكتور دي x + 1. الوغ هنا قال لك عاوتاني واش الجواب هو ا ولا سي ولا بي. حنا دائما كنخدمو كنشوفو. الوغ هنا غتكون عندي 6x زائد 2 ناقص، غنحل هنا واحد القوس كبير وغنخدم هذه 3x في x 3x أس 2 3x في 1 هي زائد 3x ناقص 9 في x تعطيني ناقص 9 x ناقص 1 ناقص 9. هنا نتوما غديروا 3 x مضروبه في x غتعطيكم 3x أس 2. غديروا ثاني 3x مضروبه في 1 غتعطيكم 3x. غديروا ناقص 9 مضروبه في x غتعطيكم ناقص 9x. غديروا ناقص 9 مضروبه في 1 غتعطيكم ناقص 9. واضح؟ دابا غنحيد القوس كيف قلت لكم. الا كانوا عندكم القوس مسبوق باشاره سالبه، كاع الاشارات السالبه اللي كاينين داخل كيتبدلوا، كانوا زائد كيوليو ناقص، كانوا ناقص كيوليو زائد. هذه موجبه غتولي سالبه 3x أس 2. هذه كانت موجبه غتولي سالبه ناقص 3x. هذه كانت سالبه غتولي موجبه زائد 9x. هذه كانت سالبه غتولي موجبه زائد 9. نتمنى تكونوا فهمتوا. يعني دائما ردوا البال القوس واش مسبوق بالاشاره السالبه. الا كان مسبوق بالاشاره السالبه هادوك لي سين اللي داخل كيتشونجو، كانوا بلس كيوليو موان، كانوا موان كيوليو بلس. الوغ هنايا غنحسب هنا 3x أس 2 غتبقى حيت عندها درجه جوج. عندي هنا 3x ناقص 6x ناقص 3x هي 3x 3x زائد 9x هي 12x. هنا عندي 2 زائد 9 غتعطيني هي 11. دونك حصلنا على تعبير 3x أس 2 زائد 12x زائد 11. 3x أس 2 زائد 12x زائد 11. نشوفوا فين كاينه هنايا في هاد الخانات. عفوا هنا دايرين عفوا انا راه نسيت واحد ناقص 3x أس 2 ناقص 3x أس 2 ناقص 12 x بلاتي زائد 11. هي اللي لقيت. الو غادي هي صحيحه. الو نمروا لا كيسيون 7. je lis la question 7. L'expression développée du produit 2 moins x
فاكتور دو بلس اكس هي واش هادي ولا هادي ولا هادي. دائما حنا سنعتمدو على لا جوستيفيكاسيون. كنخرجو عندنا 2 ناقص اكس عامل ل2 زائد اكس. نشوفو شحال كتساوي. غتاخدو هاد جوج غضربو في هذا كامل. غنوريك ما ديرو 2 عامل ل2 زائد اكس، وغديرو ناقص اكس عامل ل2 زائد اكس. دابا غنشرو 2 مضروبة في 2 4، 2 مضروبة في اكس 2 اكس، ناقص اكس مضروبة في 2 هي 2 اكس. هنا ناقص مع ناقص اكس مضروبة في اكس هي ناقص اكس أس 2. واضح؟ اذا هنا عندنا عددان متقابلان. عندنا جوج اكس ناقص جوج اكس هي صفر. الو غتبقى ليا ناقص اكس أس 2 زائد 4. نتمنى تكون واضح. الو غنشوفو الجواب في الايه. هما كاع ما دار ما بسطوهاش، غير ديفلوبوها صافي. راه هي هادي لا هادي. حيدو هادي مع هادي غتبقى لكم ناقص اكس أس 2 زائد 4. هي ناقص اكس أس 2 زائد 4. هذا هو الجواب الصحيح. اسمحوا لي. الوغ نمروا الكيستون 8. قالك ليكسبريسيون ديفلوبي اي ريدويت دو 3 زائد جوج اكس الكل أس 2. شوفوا بلا ما الوغ نشر 3 أس 2 راه هي 9 زائد جوج في 3 6 في جوج هي 12 اكس زائد 4 اكس. شوفوا هذه فين كاينه. عندنا 9 زائد 12 اكس وهي شاد 3 زائد 2 كل أس 2. 4 زائد 6 اكس جوج في 3 راه 6 في جوج 12 زائد 9. ما عرفت كيفاش انا عندي هذه درت هذه أس 2 هي 9. هذه راه هي ا أس 2 زائد 2 ا بي زائد بي أس 2. هنا 4 عندهم الحق. هذا 4 اكس أس 2. الوغ الجواب الصحيح هو هذا. 9 زائد 12 اكس زائد 4 اكس أس 2. هذا هو الجواب الصحيح. الجواب بي. الوغ نمروا لا كيسيون يعني الاخير هو هذا. l'expression développée est réduite de 3 moins 2x الكل أس 2. 3 غير هذا فيها زائد هذه فيها ناقص 2x أس 2 راه هي 9x أس 2 ناقص 12x زائد 4x أس 2. 9x ناقص 4 ناقص 9 نورمالمون هادي 9 هي هادي. جوج في 3 6 و 6 في جوج 12. رونوني هنا الصراحه ما عرفت كي داروا لها هذه. ما صحيحاش حيت عندنا 9. باردون راه انا اللي غلطه هنا. راه ماشي باردون هنا 9 ماشي 9 أس 2. هنا 9 ناقص 12 اكس زائد 4 اكس أس 2. دونك غتكون هذه هي الصحيحه. هاي بلاتي نبينها لكم. هي 9 ناقص 12 اكس زائد 4 اكس أس 2. هاهي 9 ناقص 12 اكس زائد 4 اكس أس 2. هاد الاخرى هي اللي صحيحه. الوغ نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. الا عجبكم المحتوى ديال القناه شاركوا في القناه وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم.
خليت لكم الهنا والراحة. دام لكم العلم والخير والبركة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.